السلام عليكم، واش الخوت كلشي بخير؟ المهم الخوت، الناس ديال المحمدية اللي كيبغيو يجيو يشوفوا دوك الديور اللي كاينين، جوج ديور العاليه، انا غنوريهم ليكم غير من هنا. هذا الصالون داير بحال شي قبر، هادي الكوزينه، كوزينه فيها الباركو يشوف جنان الزيتون. ايوا راه تكية هادي فيها جوج بيوشة، ها بيش الاول بيش متيسع تبارك الله معاك. هذا البيت الثاني فيه جوج بلايص، الدخلة هنا دايرينها ماشا يديرو فيها هنا شارجة وداخلة. هذا الحمام، ايوا هادشي اللي كاين في هاد l'appartement. نشوفو appartement اخرى، غندور لكم l'étage كامل appartement appartement. هاني شايفها الصالون، الصالون تيسع شوية ديال الاخر. هادي كوزينة، شوفو هاد البلاكار، هادو فيهم غير جوج بيوش. هاد الصف كامل على الطريق ما فيه ascenseur، فيها جوج بيوش، وهاد اللي القدام هنايا فيه ثلاثة البيوش. هاد الصف فيه ثلاثة البيوشة وجوج حماح. هذا هنايا فيهم غير جوج بيوشة، فيهم غير جوج بيوشة وحمام. شتي فيهم غير حمام واحد، الاخرين فيهم جوج بيوشة، ثلاثة البيوشة وجوج حمام، يعني الاخرين تيسعين على هنايا. هذا البيت الاخر، هذا البيوت بانوا لي صغار فيهم هذا. ايوا نمشيو نشوفو الطبقات الاخرين. لا فقط الدنيا مجرش لهنايا. هذا الصالون شو كاين شكوادري، خدمتيسا شوية، ولكن هذا الصالون باللي يعني مش كوادري. المهم بنادم اللي بغا يجي يشوف القماش يفري يطلع لديال مول الموبل كامل، ياخد السيروش يطلع من طاج بطاج، ما عجبوش الطاج حول طاج الاخر. خاص لا دخل شي هنايا راه النفس كاين هنا كاين فوق، يعني ما عجبوش الطاج حول، كاين اللي كيكون فيهم تيسعين. عند حالة الكوزينة ضيقة شوية، عند جاتك هاد الشوكة هنايا واش ديرها بلاكار كتعنكش. هذا فيهم بيوت شوية، 3 متر ولا جوج. هذا بيت كبير شوية. حمام بحال نفس ديكور. كاين اللي كتكون في الصالة ديالها كتكون كبار، كتكون كبار من هاد بحال هادوك اللي هنا تيسعين شوية على هاد. غنمشي للشام كاين. هادو اللي قدام هنا غيكون تجهيز، هادو هنا يكونوا غير اراضي البيع. بنادم اللي بغا يشري يشري الاراضي، اراضي القطرة. هادو بحال الاخرين. المهم هادشي اللي كاين، شحال تحولت لبارطمات اخرين غنصورهم لكم نتوما تشوفوهم كي دايرين. المهم لا بغيتو نتوما تشوفوا هادشي خليهم ليا في الكومونتيرات، راه ندور لكم بالطاج بالطاج نصورو لكم. هادشي كاين في المحمدية. كاين اللي كتكون فيها الباركو، كاين اللي ما كتكونش فيها الباركو. واش بالنسبة لبنادم اللي بغا يشري كوزينه ما تكونش الشوكة، تكون بحال ما هكا الساب اي حاجة تشري. كاين اللي كوزينه كبيرة في دوك لي طاجات لين، كاين اللي فيهم كوزينات كبار، هادو هنا كوزينات صغار. كاين اللي كيجي كيهرس هاد الباركو، كيهرسو كيشري كوزينه كيطور، كيضرب هنا الالومنيوم، كاين الطالع هنا كيضرب الالومنيوم كيخلي الكوزينة مجبده.